ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. مراد وسيم من صغره، بس هو عنده 16 سنة حياته بدأت تبقى صعبة وبدأ يترعش بلا سبب ويطلع أصوات غريبة. صحابه اتريقوا عليه والأستاذة فكرته قاصد فخلته يتأسف، والدكتور النفساني قال انه عايز يظهر نفسه. ابوه كمان، الاب والام انفصلوا من زمان، والاب ساعات بيجي يلعب معاه هو واخوه، والمره دي اخدهم لمباراه بيسبول وكانوا بيلعبوا وهم مبسوطين. بس لما مراد بدا يترعش الاب اتعصب وقف. الاب حسه شقي زياده وما عندوش حته التحكم بالذات فبدا يكرهه، وقبل ما يمشي ما حضنوش حتى، وحياته بتبقى اسوأ. رعشته والاصوات الغريبه اللي بيطلعها بيصيروا الفوضى في الفصل دايما، والمدير جيب نفسه وقرر انه يمشيه لانه بيعمل فوضى. مراد عيط وقال له انا فعلا مش بعرف امسك نفسي، والمدير فكره بيتحجج، والام جابت اخرها وقفت باصرار واخدت ابنها ومشيت. وامه قالت له طالما المدرسه دي مش نافعه نروح لغيرها. امه سيده ذكيه ومؤمنه ان لكل حاجه لها سبب. دخلت المكتبه وجابت كتب طب بالهبل وبدات تدرس لوحدها، واخيرا لقت مرض ليه علاقه ببراد، متلازمه توريت. راحوا لطبيب، الدكتور فهم فجأة انه حكم عليه غلط، بس الاوحش ان المرض دوت ملوش علاج. وامه عيطت لان ابنها هيعاني من المرض ده. مش مشكله يا ماما. مراد اول ما راح اتصل ببابا وقال له وضعه. الاب عرف هنا انه ظلم ابنه، وامه سيده ما تعرفش يعني ايه استسلام، مش موافقه ان المرض دوت يلحق ابنها على طول، فاخدته لجمعيه المساعده المتبادله للمرضى وفكرت انه هيساعد مراد. لقيت ان الكل بيشتكي والجو مليان بطاقه سلبيه، وفي ست نصحتها ان تاخده تربيه في البيت احسن، والام ندمت انها جابته هنا. دي مش جمعيه للمساعده انما تحسه ملجأ مرضى، والكل هنا مهزوم من مرضه. انا مش هنسى يوم النهارده يا ماما، الناس دي اتهزمت من المرض، انا مستحيل اتهزم زيهم. وبراد لقى مبدأه في اللحظة دي، وأمه ودته مدرسة جديدة، والطلبة كانت بتضايقه برضه، والأستاذ خلاه يروح مكتب المدير. في الوقت ده جاله اللي غير حياته، مدير المدرسة. فكر إن المدير هينتقده، إنما المدير عزمه لحفلة موسيقية، وبراد كان بيرتعش في الحفلة، والمدير ناداه يطلع، وما كانش عايز يضايقه ولا حاجة، إنما خلاه يقول لكل سبب اللي بيعمله. ليه بتعمل كده؟ لأن عندي مرض نادر. مرض إيه؟ في حاجات في دماغي بتجبرني أطلع أصوات غريبة. طب بتقدر تتحكم فيها صح؟ لا ما اقدرش، المرض ده كده. طب ليه ما اتعالجتش؟ لان مفيش علاج. انتوا مش عايزين تسمعوا الاصوات دي ولا انا عايز اطلعها. انا بكون زعلان لان الناس مش متقبله اني مش قادر اتحكم في نفسي، بس لما احس ان حد تقبلني بفرح جدا. ممكن نعمل ايه؟ كل واحد في المدرسه ممكن يعمل ايه؟ ممكن نساعد ازاي؟ عايزكم تعاملوني زي البشر بس. شاطر، ارجع اقعد. هدف المدرسة تعليم الآخرين وإنك تطلع من خانة الجهل. المدير استغل كام جملة ودقايق معدودة وفتح باب العالم لبراد. براد حس بقوة التعليم في اللحظة دي، وبقى عنده حلم إنه يكون أستاذ وحياته تتقلب من هنا. بعدها براد كبر، مش بس جنتل ووسيم إنما بقى له مركز تعليمي كمان، وحصل على توصية جديدة للعمل لأن درجته في التدريب عالية. العمالة قررت تبعته يشتغل في مدرسة، وخلت المديرة تعمل له انترفيو بنفسها. بالنسبة للأصوات الغريبة فهو بيقول لهم كلب. ده كلب بيهواه. ده اول انترفيو في حياته، والسي في بتاعه كان حلو جدا، بس مرضه كان اكبر عقبه في وشه. مين هيخلي واحد بيطلع صوت كلاب يشتغل مدرس؟ وقع مره مش مشكله، تاني مره برضه، لحد المره التالتة جاب اخره وبدا يعيط في العربيه. واتصل بامه وقال لها العالم مش عادل. قالت له لو فشلت خلاص ارجع، هشتري لك التذكره. طريقه والدته كانت فعاله جدا. براد اتشجع تاني واختار يمشي الطريق الصعب علشان يثبت نفسه. لو رجع دلوقتي يبقى استسلم. هو واثق ان دي مش مشكله المرض، انما المشكله انه ملقاش مدرسه تقدره. فرسم خريطه لكل المدارس وطبع نسخ كتير من السي في بتاعه علشان يروح مجموعه انترفيو. بقى لما حد بيجتهد لهدفه مش هيكون في حاجه تقدر توقفه. ولو ملقاش مدير المدرسه بيستأذن العامل يسلمه السي في، والدوائر على الخريطة بتختفي. دي المدرسة ال25. المدارس كلها هتبدأ العام الدراسي. براد حس إن مفيش أمل وأحبط لحد ما مدرسة وصلت له أخيرا، والمدير قابله بابتسامة وبدأوا يتكلموا عن المدرسين ساعتين، وده كان أحسن مرة يعمل فيها انترفيو. واخيرا وصل لفصله، وبعد كام امتحان بقى مدرس المرحله التانية الابتدائي. براد كان نشيط وكان مظبط الفصل كويس وربى ارنب فيه كمان، والطلاب بتخش. براد كان متحمس جدا وكتب مرضه على السبوره من غير اي احراج، وقال لهم على مرضه بالتفصيل. الاطفال ساذجه وكيوت فحب الاستاذ المشرق ده، بس اهليهم ما فكروش كده خالص.
تاني يوم كان في اب جاي مصر انه ينقل ابنه، ده صدم براد جدا على الرغم ان الاهالي كارهينه، بس البنت بتحبه وساعات بتستحى بتتفرج عليه من بره، وده بيثبت انه بيعرف يعلم الاطفال. حتى الولد اللي كان كاره التعليم بقى يحبه. الاهالي كمان قالت لبراد ان الاطفال بيطلعوا المدرسه كل يوم، ودي كانت حاجه مفرحه براد جدا. في اليوم ده جه موجهين يشوفوا المدرسين عاملين ايه وهم بيحققوا بيدوا درجات، لقوا براد واخد الاطفال ومخليهم يطلعوا كل اللي عندهم، واسلوبه مختلف عن الاساتذه التانيين، والاطفال بتحب الدراسه جدا. براد بص للموجه وخاف لا ياخد درجات وحشه، طلع ان قلقه ده على الفاضي. في اليوم ده جت المدرسه وقالت له على تقييمه انه احسن مدرس للسنه دي. الاطفال والمدرسين سقفوا له، ده تاكيد كبير قوي بالنسبه له على قدراته. وهو بياخد الجايزه بدا يشكرهم. لما بدا يتكلم انه اتعلم ايه من المرض، الاطفال بدات ترفع ايدها وتسال. ماشي جيلين، قول. انت اتعلمت انك تتطور. ايلاي، اتعلمت انك ما تخليش المرض يوقفك. توماس، اتعلمت انك ما تتهزمش من المصاعب. ايوه، اتعلم التطور وما خلاش المصاعب توقفه، ما تهزمش من المرض. الحاجات دي تحسها حاجات عاديه في نظر الكبار، بس اتقالت من الاطفال بالطريقه دي. براد علم طلابه يعني ايه اصرار وعزيمه. دي قصه حقيقيه. اسم براد الكامل هو براد كين، غير قدره بالاجتهاد والاصرار. قصته مشجعه جدا، بشجع كل اللي بيكافحوا من طلاب واصدقاء بقصة الفيلم ده النهاردة. أنا زيك بكافح برضه علشان هدفي، على الرغم من إن الكفاح صعب، بس أنا واثق إن أكيد هنجح. يلا نجتهد مع بعض والفيلم يخلص هنا. وفي النهاية ما تنساش تحط لايك وتشترك في القناة وشير كتير. مع السلامة.